اجت العمر تمشي، صغير بعمر كبير بعقلي، واني كل يوم نكبر. الجبل ما قبلش الأمان لأنه ما يقدر يتحمل، ولعب على قلبي أكتر. عايشين في أنا ما فيش أمان، صاحبي يخون والعيلة ممكن تكره. اللي فات ما مات واللي كان مازال، بلكي الموت يجول وخاصر في الأخير يا رب. بديت حياتي في الراب من كتر الهموم، مسكت المايك وطلعت كل المدفون في قلبي. كان في كلام للناس مش معروف، حسيت ان الراب هو الحل الموجود. تجارب وظروف صعبة مرة بيا، ناس واجد منهم رفقت يجوا عليا. كانت ندرة ناس اللي زاد بيا، نشكي ونحكي ما حد معدل عليا. مشاكل وهموم يزيدن كل يوم، التفكير ما عادش قاعد يجيني النوم. قعدت كل يوم مصبي في الشباك من التفكير، لقيت روحي خاش في متاهات. اصحابي ورفاقتي كلهم فاتوني بسبب السيارات والفلوس باعوني. ما عادش عرفت الناس شنو يريحها، الجو التمام ولا يبوا اللي بيعها. مخدرات فقر وحشيش، تخلف ما فيش تقدم يا هونيش. انت اللي عارفه راسك فوق، مش معناها مش ناقصك شيء، ناقص حاجات ورومانسيات. ناس قدم ونحن واخروا بيش، واحد يشبع 10 كرب مواجهات. مخدرات فقر وحشيش، تخلف ما فيش تقدم يا هونيش. انت اللي عارفه راسك فوق، مش معناها مش ناقصك شيء، ناقص حاجات ورومانسيات. ناس قدم ونحن واخروا بيش، واحد يشبع 10 كرب. ما عادش عرفت الدنيا هذه كيف ماشي، يوم تمام ويوم تقد عليك مايلة. لا اصحاب ولا رفاقة توا فيهم الامان، كلها تكذب وتعيشك في الاحلام. نحكي بواقع عايشة من جو افلام، واقع ما تعرفش تعبر عليه حتى بالكلام. لكن انا بغير من اليوم تفكير، ونبي نعيش روحي زي ما داير غيري. خلاص ما عادش نبي نعامل الناس بضمير، وان شاء الله الناس كلها تشوف التغيير. ناس ما عادش يبوا اللي عاملهم تمام، يبوا واحد خسيس ويعيشهم في الاوهام. الكذب والحقارة تقدر تعيش معاهم، الطيابة والرزانة ما تقدرش تكسر احدام. يوم يومين تبقى معاهم، اسبوع اسبوعين تقول يا ريتنا نساهم. مخدرات فقر وحشيش، تخلف ما فيش تقدم يا هونيش. انت اللي عارفه راسك فوق، مش معناها مش ناقصك شيء، ناقص حاجات ورومانسيات. ناس قدم ونحن واخروا بيش، واحد يشبع 10 كرب مواجهات. مخدرات فقر وحشيش، تخلف ما فيش تقدم يا هونيش. انت اللي عارفه راسك فوق، مش معناها مش ناقصك شيء، ناقص حاجات ورومانسيات. ناس قدم ونحن واخروا بيش، واحد يشبع 10 كرب مواجهات. ناس ولا انسان، ناس ولا مهنا مفطورين عن الايمان، ناس مفطوره عن الاب وناس مفطوره عن النسيان. انا مفطور عن الهيب هوب، انا رابر زماني انسان، وصراحة تفرق كلامي لاقط قوافي بوزان. حفاف في كل مكان، تمشي شوية تطيح في خزان، تطلع مستشفى يوم يومين 10 ايام، ما يجيك حد ما يسأل عليك حد، نسيوك اصحابك قربهم النسيان. ليه علاش مجتمع مش بناء عن خدام؟ علاش تعبت؟ ما نقولكش مانيش انسحبت، نقولك لو مش حموس علاش نلعب؟ عشان نقول لعبت تخسر غم عليها، ما نقولكش خسرت. ايام وجدان مازالها في راسي، ما عادش بيطلع منا، بينام صغير يطلع من راسي، عقلي يوقف مش عارف كنا اصحاب خيانات يحبوا الذكريات. كذب ومثل بصاحبة العجولة، اجدين يلعبوا الجو تمام، بعد شوية راتب يناجي حوله. مخدرات فقر وحشيش، تخلف ما فيش تقدم يا هونيش. انت اللي عارفه راسك فوق، مش معناها مش ناقصك شيء، ناقص حاجات ورومانسيات. ناس قدم ونحن واخروا بيش، واحد يشبع 10 كرب مواجهات. فقر وحشيش، تخلف ما فيش تقدم يا هونيش. انت اللي عارفه راسك فوق، مش معناها مش ناقصك شيء، ناقص حاجات ورومانسيات. ناس قدم ونحن واخروا بيش، واحد يشبع 10 كرب مواجهات. يا عزرائيل إدانات ناس وانا انسان. مخدرات فقر وحشيش، تخلف ما فيش تقدم يا هونيش. انت اللي عارفه راسك فوق، مش معناها مش ناقصك شيء، ناقص حاجات ورومانسيات. ناس قدم ونحن واخروا بيش، واحد يشبع 10 كرب مواجهات. مخدرات فقر وحشيش، تخلف ما فيش تقدم يا هونيش. انت اللي عارفه راسك فوق، مش معناها مش ناقصك شيء، ناقص حاجات ورومانسيات. ناس قدم ونحن واخروا بيش، واحد يشبع 10 كرب مواجهات.